السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. لقيتونا اليوم ان شاء الله غنمشيو ندوزو ال week-end في واحد l'auberge. غنديكم معايا، واخ اجي سمعتوها، صوروني معاكم. ان شاء الله غندوزو هاد ال week-end في واحد l'auberge في ايمي ودار. نمشيو خصني نبدلو الجو شويه، نتوما عارفين، surtout انا بعدا كما قلت لكم 15 يوم الاخرى ديال رمضان كي دازت عليا بالمرضى. دابا عاد شوية شويه، الحمد لله. ايوا كما قلت لكم بغيت نمشي نبدل شوية الجو انا ووليداتي، سوسو، رازار، كاينه معايا حتى الميمه وفوزيه، غنمشيو مجموعين. المهم خليكم معايا، ان شاء الله غادي ن partager معكم ال week-end ديالنا كي غادي يدوز. يلا شدينا الطريق، حنا غاديين دابا. هي كاينه معايا فوزيه كما قلت لكم. كاينين البنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ باقي شي نعاس من رمضان؟ والله الا مازال ما تقاد نعاس، راه ما يلا يمكنش. كنرجع بعدا هاد الايام ما تطيح ليا شي نعاس، كنطيح هكا عرفتي وما حيت كيساليش. لان كنا نعسنا ما بقاتش في رمضان، كنا كنسهروا بزاف وما كنفيقوا حتى لواحد الوقت. ايوا دابا فاش جينا نقادو النعاس لقينا مشكله. ايوا المهم حنا غادي نتغداو هو الاول البنات، غنمشيو نتغداو وعاد من بعد نكملوا الطريق. ايوا مشهيين الحوت، شحال هادي ما كليناه. قلنا نمشيو ل Petit Pêcheur. Petit Pêcheur كيديروا الحوت زوين، نتوما راكم عارفين. غنتغداو تما ان شاء الله، عاد من بعد نديكم معايا البلاصة فين غنجلسوا، فين غندوزو هاد ال week-end هذا ان شاء الله. هما البنات النور، الميمه حتى هي معانا. البنات، عواشركم مبروكه، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله. ما نعستيش الفار؟ ما نعستي؟ غتنعس. راه ما فاهي كطلع زعما الطوموبيل وكتنعس. سوسو الزين ديالي happy، very happy. يلا البنات خليكم معايا. واو البحر كي داير، شوفي شوفي شوفي، هايج البحر. عرفتي شحال هادي ما شفتوش بحال هكا، سبحان الله العظيم. تيبان غير من بعيد ليه، ما كاينش واش كيبان زوين. شوفوا. هايج، كيسحب لي يكون زعما هكا الجو د العومه، يعني على حسب البنات ساعة صراحة صعيب. الله يا البنات شحال توحشت البحر والريح د البحر. شمي يا صافي الجو شحال زوين ما شاء الله، والشميسه اختي راه بلادنا زوينة زوينة. يا سلام، حتى شحال هادي ما جينا للبحر، ياك شهر اختي شهر. الله شوفوا حاول راحة الزين ديالي زوين. شوفوا صوفيا و les pâtes، راه ما يمكنش اختي فين ما مشينا les pâtes. شاده عاوتاني tagliatelle، قلت لها جينا هنا الحوت زوين كولي الحوت، لا ماما عافاك بغيت les pâtes. ايوا صافي خدات tagliatelle. رازان بالصحة والراحة حبيبه. هاد الفويره حتى هي راه غير الفريت وصافي. فوزيه خدات salade de thon، انا والميمه خدينا، انا كنبغي الخضرة صراحة، انا كنحماق على الخضرة. خديت salade du chef، قلت لي ما ديرش ليا فيها المايونيز، درنا فيها غير la sauce vinaigrette باش تبقى صحية وزوينه، لان صراحة راه باقي دابا كنرد البال ماكلتي، راه قلت لكم اش داز عليا. المهم الحمد لله خديت كما قلت لكم salade du chef، المهم حتى هي salade du chef وصافي. تجيبوا لنا les plats اخرين partager هم معاكم. والجو زوين، شوفوا واخا البحر هايج mais الجو غزال، كاين واحد الشميشه ما شاء الله، الجو رائع. فوزيه بالصحة والراحة. هي خدات friture calamar تيمشي مع خضيره والروز. انا والميمه خدينا la dorade royale مشوي، انا كتعجبني هاد الحوته مشوية هنايا صراحة كيقدوها زوينة، كتمشي حتى هي مع خضيره وكغاتا والروز. والميمه حتى هي خدات بحالي. بالصحة والراحة امي. شوفوا شنو دارت لطاطاها، شوف. ايوا ما خليتي لها والو مسكينه، هي ما خليتي لها والو. صافي كل الخضرة انت والروز، اش بغيتي مازال؟ بركة عطاتك وحده، يلا عطيها مازال عطيها، وزعما على اساس غتاكلهم. يلا كولي نشوف، كولي كولي. الله جا قاصح زوين زوين رزان. يا اختي حيدات لك ال plat ديالك. بالصحة والراحة. ما عندي. اه صافي، عطاتك جوج، بركة عليك. ما عندي، قالت لي. merci merci، صافي هاكي، يلاه تفضل. الحكم عالم الدولة أمر وياه. يلا وصلنا البنات وخدينا جوج ديال les appartements، وحده الفوق ديال les couples وعاد كاينه هذه اللي كبيرة. المهم خليكم معايا، غادي ن partager معكم البلاصه. شوفوا هنايا endroit غزال، اللي بغات ترتاح ليا مع راسها. راه قلت لكم والله الا جينا هنا باش نرتاحوا هذا ال week-end، ندوزو وقيته زوينة ان شاء الله. endroit غزال يا البنات، نتوما عارفيني كن partager معكم غير البلايص الزوينين، بلاصة اللي ديال العائلات محترمه وزوينه. هنايا البنات سميتو Casa del Mar. bien sûr غادي نخلي لكم، راه كاين في Booking، دخلتوا ال Booking bien sûr غادي تلقاو تما les prix، تاخذوا فكرة على كاع les chambres اللي كاينين، حيت كاينين les chambres وكاينين حتى les appartements، كل واحد كياخذ على حسب. بحال هكا الا كنتي جاية غير انت وراجلك، bien sûr كاينين كما قلت لكم les chambres اللي تقدروا تاخذوا. كنتي هكا انت وليداتك تبغي appartement كبيره، كاين بحال هاد l'appartement اللي خدينا حنايا، la vue فيها كتحمق وزوينه بزاف. خليكم معايا، نقلب الكاميرا ونوريكم l'appartement كلها، نجيب لكم دويره فيها. اول حاجة كاينه هاد الجليسه هنا، هاد ال séjour كما كتشوفوا. كاينه هنايا هاد la table à manger فين تقدروا تاكلوا. كاينه cuisine، فوزي راه كتكتشف. هانتوما و la cuisine تبارك الله راها زعما équipée، فيها كلشي. اها كاينه la clim، كاينه تلفازه هنا en face مع الجلسة اللي عاد وريتكم. كما كتشوفوا هانتوما راه حاطين زعما هكا الحاجات الا تبغيو كتبقاو تفطروا. مشهينيت باللي ديال اتاي تصايبوا لنا فوزيه دابا. وهنايا كاينه واحد la vue فنه. قبل ما ندخلكم les chambres لهيه غادي نوريكم la vue. هادي vue mer، ها هو البحر فين كيبان لكم. وبعدا باش عجبتني الاقامه، راها قريبه يا البنات، جاية قريبه للشارع، قريبه لكم Petit Pêcheur، les restaurants فين تقدروا تاكلوا، فين تقدروا تفطروا. ها نتوما تشوفوا حنا هاد اليومين راه ما غنطيبوش بعدا نهائيا، حدنا الا درنا شي كويس اتاي هنايا وصافي. جينا باش نرتاحوا ياك فوزيه؟ عينا اختي من الكوزينة والطياب. واحد ال calme، الله تهيت لكم هاد الجلسة والله. شوفوا لي هنايا البالكون، هاد الجلسة شحال تجي فنه في العشيه، ما شاء الله. شوفوا لي la vue كتحمق. هنا راه كاين piscine لتحت، غادي نهبطكم لتحت باش نوريكم حتى بالنسبة la piscine. وكما قلت لكم البالكون راه كيطل هكا la vue ديالو على البحر، شفتوا؟ ما شاء الله. شوفوا لي هاد الفارة ديالي اش كدير، اش كديري رزان؟ اشنو سميتها؟ سمعتو نتوما؟ سميتها البازيله. دابا راه تلفات عاوتاني على السمية ديالها. يلا جري البازيله ديال la chambre، سيري. البازيله قالت لي الباليزه زعما. يلا جريها، ما تهزيهاش، غير جريها. برافو رزان. غنوريكم كاينه هنا تواليت حاشاكم، ها هي، وال douche bien sûr. شوفوا البنات النقا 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 اللي انا كيعجبني. انا كنبغي نجلس في شي بلاصة تكون نقيه، والله تدخلي l'appartement ريحه النقا كضرب ما شاء الله. من اهم الحاجات اللي زعما انا كنبغيهم في البلاصة اللي نكون جالسة فيها صراحه. هنايا كاينه هاد la chambre اللي كتهز ثلاثة ديال les lits، كما كتشوفوا يقدروا ينعسوا فيها ثلاثة ديال الناس. هاد l'appartement بعدا كتهز خمسة ديال الناس، هنايا كاينين ثلاثه، عاد هنايا في هاد ال canapé يقدروا ينعسوا جوج ديال الناس اخرين، لان تبارك الله شوفوا les canapés كيفاش عراض، شفتوهم؟ ونوريكم بالنسبة la vue هنايا كي دايره. شوفوا رازان صوفيا كدير تيك توك. عاد كاينه هاد la vue هنا، شوفوا غزاله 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 صراحه. كما قلت لكم هنايا اللي بغات ترتاح مع راسها تجي تحيدي اختي الطاقة السلبية وترجعي بطاقة ايجابية واحدة اخرى. المهم l'appartement كما قلت لكم الاولى هي هذه، وانا صراحة طلبت الاذن باش ن partager معكم هكا البلاصة كلها تاخذوا فكرة عليها، لانه حتى انا من الناس اللي كنكون كنقلب على بلايص اللي كيكونوا بحال هكا زوينين نقيين وما كنلقاش بزاف. mais فاش كنطيح على شي بلاصة زوينة بحال هكا كنبغي ن partager ها معكم حتى نتوما. عارفه بزاف العائلات متبعيني اللي كيبغيو بليصات نقية. زوين فين يجيو ويرتاحوا مع وليداتهم، مع الازواج ديالهم. داكشي علاش اليوم غادي نشارك معكم هنا. غادي تحتاجوه بزاف هاد l'adresse، غتحتاجوها يا البنات، انا متاكدة غتحتاجوها، غتعجبكم بزاف. واخا التصوير والله ما عطيها حقها، ما شاء الله. فاش شفتها هكا انا في Booking وفي les photos هذا، مني جيت لقيتها احسن، قلت نيت السيدة، قلت لها ما شاء الله، vraiment التصوير ما عطيش البلاصة حقها نهائيا. دابا غنطلع من الفوق البنات باش ن partager معكم la chambre اللي خديت انا. La chambre فنه، جاتك مزيان زيك الحال، واعرة كتحمق. انا غنوريها لكم، ها هي. خصني نقلب الكاميرا اختي باش تشوفوا ليا الجمال. غزاله غزاله غزاله. بغيت نقلب الكاميرا باش نوريها لكم مزيان. ها انتم البنات مع الدخله، شوفوا ليا تبارك الله. هذه la suite، هذه une suite اللي كتجي كبيرة تبارك الله ما شاء الله. تقدري تاخديها انت وراجلك، كاين عندك وليد ولا جوج راه يقدروا ينعسوا هنايا. شفتوا؟ المهم هاد la suite بالضبط اللي بغات اختي تجي هي وراجلها يرتاحوا مع راسهم، او حتى بالنسبة للعرايسات تبغيو شي بلاصة هكا اللي تجيو ليها تكونوا مرتاحين فيها، في نفس الوقت كاين النقا، كاين تبارك الله كلشي كلشي على حقه وطريقه. هنايا كاين le lit كما كتشوفوا، هنايا كاين dressing، هنايا كاين الحمام، طواليت حاشاكم. وعاد هنايا كما كتشوفوا حاطين هنا كاينه ثلاجه فين تقدروا تحطوا les boissons ديالكم، كاينه la machine à café، حاطين هنايا حتى les capsules، قهوه، اتاي، اللي بغى شي tisane كما كتشوفوا. المهم اختي VIP، هادي suite VIP vraiment زوينة اختي. جي انت وراجلك وتمتعي ليا مع راسك en face مع الجلسه. Bien sûr راه كاينه هنايا التلفازه كما كتشوفوا، voilà. وكاين واحد البالكون اللي كبير، والمفاجاه هي هاد الجاكوزي. انا اختي هذا العشية غنعمرو ضروري. شوفوا لي الجاكوزي، غير اللي ما بغاتش تتمتع. وجاكوزي البنات راه جاي en face مع البحر. عرفتوا جلسه رومانسية بيني وبينكم، داكشي غزال ما شاء الله. شوفوا، والبالكون راه كبير، هذا كبر من ديال التحت. شوفوا تبارك الله البالكون قداش، هانتوما باش يبان لكم مزيان. جي عندنا مرحبا بك. قالت لي فوزيه انتما خديتو اختي ال VIP، هادي chambre VIP. كاين واحد الجليسه هنايا، شوفوا لي ما شاء الله كتحمق كتحمق صراحة. دابا غنديكم البنات البلاصة اخرى ن partager ها معاكم، نقول في البلاصة اللي كاينين les chambres. شوفوا هنا كاين piscine، شفتوه؟ انا نهبطكم من التحت باش تشوفوه مزيان. هادي الدخلة د la résidence. دابا غنهبطوا لتحت. هنايا كاين la piscine، شوفوا البنات، شوفوا تبارك الله la piscine كبير. كاينه جليسه هنايا، كاينين les relax هنا. هنا كاين الدوش كما كتشوفوا، في en face كاينين les chambres. هنا كاينين les chambres، عاود هاد les chambres ديال les couples اللي بغى يرتاح مع راسو. انا غادي ندخلكم لداخل باش تشوفوا وتاخذوا فكرة عليهم حتى هما. كاين جوج ديال les chambres en face مع la piscine هادو. هادي la chambre الاولى اللي قلت لكم فيها vue piscine en face مع la piscine، زوينة حتى هي صراحة. واحد ال calme كي داير، واو تسنطل عظامك. واحد ال calme يا البنات. هنا كاين ال douche وال toilette حاشاكم كما كتشوفوا. هنايا كاين le lit وكاين هاد الجليسه صغيرة. غنوريكم la chambre الاخرى، شوفوا لي الاطلاله ديالها حتى هي زوينة صراحة. وكاينه chambre اخرى ها هي هنا. هادي البنات la chambre الثانية. شوفوا بحال دابا مثلا تقدري تشديها انت وليداتك، لان راه جايين حدا بعضياتهم. هادي la chambre الاولى، هادي la chambre الثانية، صراحة زوينة حتى هي. هنايا كاين toilette وال douche، كاين جليسه، كاين هنايا le lit كما كتشوفوا، هنايا كاين بلاكار. Et bien sûr بالنسبة la vue حتى هي راه en face مع la piscine. شفتوها؟ دابا البنات غادي نطلعوا للفوق باش نوريكم واحد l'appartement اخرى زوينة حتى هي، نوريها لكم تاخذوا فكرة عليها. شوفوا تبارك الله الدنيا راه نقية، الدنيا نقية ديال بصح. شوفوا البنات هاد l'appartement هادي اللي غنوريكم دابا راه كتهز 6 الناس. هادي راه فيها تبارك الله l'espace، كاينه la table à manger هنايا كاينه جليسه كما كتشوفوا، هنايا كاينه la cuisine. Et bien sûr راه équipée بالحاجات كاملين اللي وريتكم حتى في l'appartement فاش جالسين حنايا. كاينه الثلاجة، ال micro-ondes، كاين الفران، كاين المهم كاع الحاجات اللي كنحتاجوهم. بحال دابا تكوني جالسة ما تبغيش كاع تخرجي، تبغي طيبي فطور ديالك هنا كلشي راه bien sûr كلشي متوفر، كلشي كاين. اللي بغات طيب اختي كاين فين طيب، واللي ما بغاتش طيب راه كلشي قريب ليك، فهمتوني؟ اللي كانت بغات تجي غير ترتاح راه les restaurants كلشي قريب ليك. شفتونا راه تغدينا في ال Petit Pêcheur، ما كاملاش 5 دقائق حنا وصلنا. ايوا وبعدا حاجة اخرى بالنسبة لل localisation راه كتجيبكم حتى للبلاصه بالضبط exacte، ما كتلفكمش نهائيا، لان la résidence ما جاياش داخله لداخل، جاية قريبه، جاية على الشارع في ايمي واد الاول ايمي واد، فهمتوني؟ وبالنسبة la chambre هنايا كاين ال douche وال toilette كما كتشوفوا. هاد l'appartement كما قلت لكم كتهز 6 الناس. هنايا كاينه la chambre ديال les couples، وعاد هنايا كاينه la chambre ديال الوليدات. كاينين جوج ديال les lits هنايا، وكاينين جوج وحدين اخرين هنايا. شوف يعني هاد la chambre هادي راه كتهز تبارك الله 4 ديال الوليدات، ها هو البلاكار ديالهم. هاد la chambre الاخرى كما قلت لكم، donc هادي كنظن هي اكبر وحده عندهم، كبيرة. هادي كتهز 6، اللي جالسين فيها حنايا كتهز 5 ديال الناس. اي بالنسبة للبلايص الاخرين ما نقدرش نبارطاجيهم معكم لانهم مسكونين، les appartements الاخرين و les chambres الاخرين مسكونين. انا طلبت السيدة على البلايص اللي خاويين، قلت لها نشاركهم مع الناس اللي عندي والناس اللي متبعيني باش هكا. وقريب الصيف كما قالت لكم فوزيه، زعما adresse لي زوينة تخليوها عندكم ان شاء الله، هكا الواحد يريزيرفي على تيساع، بلاصة calme، بلاصة نقية، بلاصة قريبه لك لكلشي، تجي وترتاحي مع العائلة، وقريب لك حتى البحر بصح. ايوا صافي هذا ما كان. غنمشيو اختي نبدلو حويجاتنا نرتاحو، ياك فوزيه؟ نخرجوا نجيبو شوية les fruits، داكشي ما جبنا معنا والو، les fruits وداكشي اللي كيبغيو الوليدات. يلا هيا بينا. جينا البنات لل supermarché ناخذ داكشي اللي خاص. شوف غضحكوا عليا، نسيت صنداله ديال هكا اللي كنلبس في الدار. شوفوا شنو خديت هنايا، هادشي اللي لقيت غنقضي به. شوفوا قداش. فتحي صوفيا. شوف مالها اختي، ما قضياش غرض. لا ما صغيرة والو، راه كبيرة. انا وصوفيا نسينا، صوفيا خديت لها كلاكيطه وانا خديت هادي، نسيت ما جبتش حاجة ما نلبسو فاش نكونوا هكا جالسين في الدار. ايوا صافي، المهم لقينا باش نديبانيو. نشوف انت شنو خديتي. شوف شيبس، راه كاع نبغي نعطي ليهم، ولكن المهم العطلة ماشي مشكل. غناخذ شوية ديال ال dessert. شنو هو هذاك؟ palmier. غناخذ شوية، خديه. ناخذ شوية dessert كما قلت لكم، ما جبت معايا حتى شي حاجة، زعما هكا الوليدات باش يديروا les snacks ديالهم وداكشي. ناخذ شوية dessert، شوية les biscuits، عاد من بعد نمشيو. شوفي هادي مزيانه، شوفي فيها الراس، وري الراس مزيانه. فوزيه راه الراس كتفهم باقي فوق خضر، البنات. تكون زوينة ما خامشاش من الداخل. donc بقاو تشوفوا ديما هاد البليصه هادي باش تعرفوا l'avocat واش زوينة ولا لا. donc انا ناخذ l'avocat هادي، لا واقيلا ياك ديروا ليها هكا، هادي كتبان مزيانه. مزيانه. شفتي تعلمت ياك. شنو غناخذوا مازال؟ ناخذوا الفرومبواز. اول حاجة غنعمرو بريريد ديال اتاي. شفت معايا هاد اتاي ما كيتشحر ما والو، ما فيهش تماره. هذا راه منسل، ساهل. هذا منسل déjà بالنعناع، فيه حتى النعناع، فهمتوني؟ ندير هذا ديال النعناع، كاين ديال فليو، المهم فيه بزاف ديال حنا النعناع. تاع فليو صراحة زوين. ندير هذا اليوم النعناع اليوم. عرفتي غير درتو عطات الريحة. كذا الريحة مجهده. شنو كاين النعناع مجفف. المهم هذا راه ساهل اللي ما هذا كيعرفش يعمر اتاي. اتاي المعكازات بيني وبينكم. يدير اتاي، يكب عليه الماء، ديري جلسي أتاي واحد 5 دقائق وشربي. صافي اختي، راه السفر كتمشي ترتاحي في شي بلاصه، كيخصك اي حاجة تكون سهله. شي ديال تماره خليه للدار، ياك فوزيه؟ وهي. شي حاجة اللي دغيا اختي، ما نبقاوش مصدعين راسنا معاها. ها هو اتاي والنعناع هنا، ونخويو عليه الماء وصافي، ما غيتشحر ما والو، غنخليه غيطلق وكيجي اتاي غزال. صافي، شفتوا؟ في ثواني تعمري اتاي، بريلي ديال اتاي. دابا غنصايب الحلوه. جبت معايا الحلوة من الدار، الحلوة ديال العيد، ها هي، ها هي جبتها معايا، نديرها في طبيصلات. صافي، نحطوا الحاجات ونخرجوا على برا، الجو زوين، ياك فوزيه؟ نخرجوا على برا، نجلسوا على برا. نديرو شوية الحلوة هنا. عرفتوا هادي كنحمق عليها، بسم الله. بنينه، كتكون معمره باللوز. ندوز ماشي خضر مقلي. اه، كتكون صراحة لذيذة هاد الحلوه، تعجبني. الكعبة محبوبه الجماهير. كاين اللي كيموت عليها. اه، حتى انا كتعجبني، كتجيني مهمة في المناسبات هكا لا، بحال لا. الاعياد ناس وداكشي. محبين. كتجيني الكعبة ضروري اختي، من الحلاوة التقليديين اللي خصهم دائما يكونوا حاضرين، ياك البنات، في كل زمان ومكان. هادي بال pistache. كاين واحد ال pâtisserie البنات غير هنا قريب، مشينا خدينا منه ال viennoiserie. راه كيما قلت لكم هنايا، هنا راه زعما كلشي قريب لكم، les supermarchés، هكا les pâtisseries، فين تقداو اي حاجة بغيتو، الخضار، المهم زعما اللي كاين. بغى يتقدى شي حاجة كلشي قريب الصراحه. انا بتخرجي تاكلي. les restaurants خلاص هذوك راه قراب. درت نافوس ديال palmier. لقيتو كندور راسي مع supermarché ويبان ليا. بنين مقرمل. ها انتم البنات، كاس ولا ماشي كاس؟ شوف، منعنع ولا ماشي منعنع؟ بلا ياك؟ تشحار بلا شحار والو. بلا تشحار. شفتوا؟ خويت عليها اختي الماء، صافي، ها هو كويس، يا سلام. ها هي الطبيله ديالنا كما كتشوفوا هنايا، معايا الشوكولا، تمر كنبقى عندي، حليوات، حطيت شوية ديال fruits البنات، l'avocat انا كتعجبني مع الفرماج في الكرواسون. صافي، المهم حاجات، طبيله خفيفة ظريفه. غادي نجلسوا نديروا ال goûter ديالنا هنايا وشوفوا ليا المنيضر. المهم واخا صراحة déjà ظلام الحال، ولكن الجو غزال. شوف، يا سلام. ايوا بصحتنا وراحتنا وما شهيتكم. بالصحة والراحة سوسو. شوفي شوفي رزان، شتي شتي شتي، راكم في الخيل، شتي. كاين جوج. ها ديرهم في الثلاجة باش ما يذوبوش. انا يلاه جبت البنات الباليزه ديالي باش نخويها. السوسو ديالي متقد، هادو في الثلاجه. عرفتوا راه نعسات، عيات اليوم، نعسات بكري. ندير هذا. لا صافي، هادوك خليهم غير تما. عرفتوا البنات، انا جاية غير يومين، غير week-end. ما عرفتش شكون اللي فيها بحال هاد البلية ديالي. فوزيه راه كتضل تضحك عليا، كتقول لي انت واخا تجي غير يومين البلاصة خصك تهزي معاك كلشي، ولكن انا هكا دايرة، ما عرفتش، كنبقى نهز ال skin care بزاف ونهز الحوايج بزاف، كنقول لها هادي نقدر نحتاجها، لا هادي نقدر نلبسها، لا هادي نقدر، وفي الاخر كنلقى راسي احتاجيت غير شي حاجة قليله. المهم هادشي اللي عطا الله. نوريكم البنات شكون اللي التحق بينا، شكون اللي جا. عرفتوها ياك؟ والو تابعانا تابعانا ما كاينش. مرحبا بك اختي، مرحبا بك. البنات اللي كيسولوا فينا هي غزلان، ها هي اختي غزلان، ها هي شفتوها شافتنا جينا وهي تبعنا. البنات لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ كي دوزتوا رمضان؟ كي دوزتوا عيدكم؟ الحمد لله. ما شافوكش معايا في العيد أنا كيسولوا عليك. تبعت امينه تنجري، غير هي جات قلت لها والله الا مشيتي بوحدك. لقيتونا البنات، عاودت لبست عليا، غادي نخرج، غنخرجوا دابا غنمشيو باش نتعشاو ونشوفوا شي بلايصه نتعشاو فيها وصافي. يلاه وجدت راسي. بالحق البنات ما غيخرجوش معانا، بناتي بجوج. صوفي قالت لكم بغات تخرج، رازان نعسات، الوالدة قالت لك حتى هي ما فيها ما يخرج. بغيت نوريكم البارفان اللي غنستعمل دابا، هذا ديال فلورا، هاد غوتشي، عرفتو رشيتو على وجهي، عرفتو الريحة كتحمق. الناس اللي كيبغيو les parfums خفاف هذا ديالكم، ريحه خفيفة، عطر انثوي وزوين بزاف. ايوا صافي هذا ما كان سمعت شي واحد بحال كان كيدق. الانسة وجدات. كنت كنتسنى بك غير انت تخرجي. يلا ما بقاوش بغاو يخرجوا والو. لا قلت لهم شنو نسيت. انا وياك وغزلان صافي. صافي. يلا الناس غادي نمشيو، هما كما قلت لكم نجيب لهم شي حاجة معنا هكا يتعشاو بها في الدار. بما انه قررنا ما نطيبوش، خارجين اختي ما غنطيبوش، ياك فوزيه قرار خديناه من الدار. تعشاو على برا ما كاينش. كنفكروا على برا، نتغداو على برا ونتعشاو على برا، ما كاينش كوزينه صافي، الكوزينة سالا رمضان سدينا. المهم كيما قلت لكم راه خاص غير انا وفوزيه وغزلان. غزلان خديناها راه ناعسه في الدار، صوفيا قالت لكم بغاش تخرج، الوالدة حتى هي قالت لكم بغاش تخرج، جيبوا لي غير شي حاجة معاكم، donc ناخذ لهم غير شي حاجة كيما قلت لكم وصافي. ايوا صدقنا جينا Petit Pêcheur، تغدينا فيها وعدنا نتعشاو فيها. نتعشاو فيها. ولكن هنا la soupe، انا الوالدة بغات la soupe، حتى انا بغيت la soupe بالحوت، هنا كيصايبوها واعرة. ايوا صافي هذا ما كان. تفطري فيها؟ ما كيديروش الفطور. كيديروش الفطور. لا غنوعوا لك الدار ما تخافيش. انا بنات خديت la soupe، قلت لكم هي اللي انا مشهيه، شكرا تبارك الله عامرة ب les fruits de mer، ولكن كيبان ليا في راسك ما سخوناش واقيلا. لا لا كاين شوية دخان زيد. بصح انا كنبغيها تكون سخونة. كاين. صافي ها هو كتدخل قالت لك. المهم la soupe بصراحة عندهم زوينة، هي اللي خديت انايا. هما مازال ما جابوش ليهم، شتي سبقوني اختي. باقي حنا كنتسناو. شكرا. شوفوا البنات انا خديت بيتزا fruits de mer، غزال خدات طاجين ديال ال merlan، ياك ديال ال merlan. فوزيه خدات البايلا، او كتشهي اختي هاد البايلا. اللي محروقة كتعجبكم القهوة. محروقة قالت لك كتعجبني محروقة. والله الا كتكون فيها واحد البنه spéciale الا تحرقات. تكون زوينة. بالصحة والراحة. دابا لقيتوني غادا نشرب الدواء ديالي، عرفتو ما عاودتش لكم بعدا شنو داز عليا اليوم. نشرب بعدا الدواء، بسم الله. هادو راه كناخذ فيهم جوج البنات، الحبة الاولى بسم الله، هادي الحبة الثانية. هذا هاد وهذا هو اللي كناخذ جوج الحبات في الصباح وجوج ديال الحبات في العشية، وعاد كناخذ هذا، غناخذو حتى هو دابا. اش غنقول لكم، دازت عليا واحد المرضى. خليو الكحه وخليو الصدر وهذا، الحمد لله هذا صدري ça va شويه، زعما بدا ماشي كيما كان شحال هادي. نقول لكم شنو درت باش حتى اللي عنده مشكل ديال الصدر تبع هاد الوصفة اللي غنعطيكم، اللي هي البصله. كتشديها كتحكيها، بالحق تكون البصله حمراء، كتحكيها، كديري معها العسل الحور وكديري معاها نص حامضه كتعصريها، كتخلطي كلشي، كتسخني فوق البوطه وكتشربي. تقدري تخففيها بشوية ديال الماء الا جاتكم قاصحة بزاف، وكتشربيه بحال الرحمة على الصدر يا البنات، والله العظيم الا بحال الرحمه. كتحسي بصدرك vraiment، فهمتوني، دير الكحه خفافت وكتبقى بشوي بشوي حتى كتحيد. المهم غير تبعوا المدة ديال 3 ايام غيبدا يبان لكم الفرق. المهم هادشي اللي تبعت انا، الحمد لله باش مشات ليا الكحه. ايوا يا لالا، عندكم ما عرفتوش البارح ولا البارح، ما عقلتش، والبارح اللي شافني والبارح ما يشوفنيش هذا النهار. عرفتو جاني واحد الاسهال، ما شكيت عليكم، وجاتني واحد التقيه، كانت تقيه مصارني كيتعقدوا، كنحس بشي واحد كيعقد ليا مصارني بهذا المعنى قسما بالله. عرفتو واحد المرضى دازت عليا عاود، راه زعما الله يجعلها مغفرة للذنوب يا ربي. ما عرفتش واش كليت شي حاجة ضراتني، شنو وقع ليا بالضبط، والله ما عرفت. vraiment دازت عليا ديال بصح ديال بصح. هذا منو جوج، وهذا كما قلت لكم غادي ناخذ منه وحده. بعدا حبس ليا داك حاشاكم الردان وتحبست لي حتى la diarrhée. دابا راه ça va. قلت لهم اللي شافني والبارح ما يشوفنيش اليوم. راه قلت لكم كنت كنتلوى، عرفتي شنو هي كنتلوى بهذا المعنى، مصارني كانوا كيتقطعوا، والله لا يكتب على شي حد ولا لا يعاودها عليا يا ربي، امين. ايوا صافي، المهم غنكمل ال traitement ديالي وناخذو، غنمشي نبدل عليا، نمشي ن démaquiller وجهي وصافي ندير skin care ديالي ونمشيو للناس. هنا جيت باش ندير skin care ديالي، كنت كن partager معكم الحاجات اللي كنستعمل. اول حاجة باش كن démaquiller وجهي ولا باش كنغسل، اول حاجة هو هاد الغسول الزيتي ديال سونتيلا، غزال يا البنات. خديت هاد الغسول الزيتي وخديت موراه هاد الاخر اللي كيرغوي، هادو خديتهم من عند HA Cosmétique. كنغسل بهم البشرة ديالي، كينقيو ليا البشرة ديالي من الاعماق واخا تكوني دايرة الميك اب النهار كامل. ومن بعد كندير هذاك السيروم اللي شفتو معايا تا هو ديال نفس la gamme ديال سونتيلا، وكنرطب الشنايف ديالي فقط، ما كنكثرش على راسي قوة les produits. هادو هما الحاجات اللي متبعة مؤخرا، وتبارك الله لقيت عليهم نتائج زوينة للبشره ديالي. صافي، كما قلت لكم درت skin care ديالي، جيت نقاد ال tisane وصافي، وغادي نمشي نجلس اختي نرتاح ليا مع راسي، وغادي نسد معكم ال vlog هنا البنات. غنقول لكم تهلاو في راسكم، شكرا لكم بزاف، ان شاء الله حتى الغدا نعاود نصور لكم vlog واحد اخر كيفاش غادي يدوز نهارنا. هنايا شديت ال vlog ديال العيد، شكون اللي مازال ما تفرجش في ال vlog ديال العيد تمشي تفرج فيه. وصافي غنقول لكم تصبحوا على خير، وان شاء الله حتى نتلاقاو في فيديو اخر. السلام عليكم.